منيح اللي اجت الانتخابات وخلت غمار ينجبر انه يرجع لك جونيور. ايه تخيل لو مدد الحكومة شو كان صار فيه. تخيلي المهم لما عاد عندك ولا سبب لتكوني زعلانة، ما في شي بيستاهل زعلك. بعرف، بس انا كنت مجبورة اكون امي كرمال ابني. على فكرة على سيرة القوايا، انت اقوى الناس اللي شافتهم عيني. انا قوية لانه انت كنت حدي، لانه ولا مرة تركتني من 5 سنين لهلا. كيف ما ببرم بلاقيك حدي؟ انت كل شي بحياتي جاد، انت الحب اللي كنت عم فتش عليه كل حياتي. ما بعرف ليه عم قلك هذا الحكي هلا، ما تسألني، بس ما بحب اجي شي لبعدين لانه بخاف يسبقني الوقت. ما بعرف بكره شو مخبيلي. بيان بحبك. خلينا نمشي يلا.